السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وباش ما كتمناو ان شاء الله. المهم نهار جديد وفيديو جديد. المهم جبت لكم هنا واحد المحل راه top top top، زعما محل رائع بزاف. بالنسبة للناس اللي خارج ال village لاله ميمونة ولا الناس اللي بعادين ولا هذا المحل ديال اللي جا لهنا باش يتقدى يسول على المحل ديال عبد العالي، راه يلقاو المحل رائع. اختي اللي دخلتي تقداي هنايا راه كلشي غتلقايه هنايا، يعني اللي بغيتي. راه ما تقوليش غناخذ من هنا نمشي حاجة جهة اخرى باش ناخذ، ولا كلشي. اللهم صل عليك يا رسول الله، كلشي كاين. التقضيه كاملة على من ما سولتي غتلقايه في هذا المحل. هذا محل رائع وزوين وصراحة. المهم تدخلي راه ما تسخيش تخرجي منه، صراحة محل رائع بزاف، محل رائع. ونتمنى ما تنسونيش من like وما تنسونيش من البصيمه، ونتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو، ونتمنى يا ربي تشاهدوني مشاهده كاملة. يلا خوتي نخليكم مع الفيديو حتى الاخر. راه محل راه اللي جا ليه راه كلشي، المهم كلشي كاين في هذا المحل هذا.